البنات، هي هذه البوماده اللي قلت لكم واعره. قد ما شكرتها ما غاديش نوفي بحقها، لانها هناتني. عرفتي غير بنزيل الهبيط للطبيب، تشري وتولي تعاودي الادويه اللي كان تيشرب. يعني حتى شي حاجه ما عطاتو نتيجه كي هاد البوماده. نتمنى تبان لكم مزيان. مهم صوروها اللي عندها شي معاناة مع الابن ديالها ولا مع اي واحد في العائلة. تقولها له، تبارطاجي الفيديو باش ان شاء الله اي ام تتعاني تهنى، وكاع ما اضطر يعني دير لولدها التحاليل، لان ولينا نلاحظوا يعني بزاف الولاد عندهم حساسيه. انا غنقول لكم الحساسيه ديال ولدي ديالهاش. اهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ هانيه صحيحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في الفيديو ديال اليوم غادي نتكلم لكم على ولدي عانى مع الحساسيه لمده 6 شهور. انتم عارفين الولد من تيمرض راه الام تتمرض اكثر منه. واني ولدي مرض جلدي يعني صعيب بزاف، لان الاطباء حاروا معاه، ما عرفوا منين جايه هاد الحساسيه، لان دوزات عليه. تخيلوا الحبوب اللي كان تينوضوا في الجسم ديالو تيبقى يحكو حتى تيسيل الدم تيبقى يسيل. راجلي كل ما تيقول لي حيدي له الضفر، راه الضفر محيد له، ورغم ذلك تيحكو حتى تيسيل له الدم. ما عرفناش مناش. انا ولدت ليه، جلست شهر يعني في الغرب. رجعت الناظور، جلست واحد الشهرين. في هذيك الشهرين يعني اضطرينا باش نرجعوا على حساب شي وراك كان عيصوبهم الزوج ديالي، كان عنده كونجي. صافي مشينا. مني مشينا عادي. بقينا بحال هكاك. قال لي بقاو شي حاجه وما ديروا يعني حتى تجي معايا اختي وعاد تنتبعوه. شدني الحجر الصحي بقيت تما. هذيك الساعه ولدي كان عنده 3 شهور. وزدنا يعني داك المده ديال الحجر الصحي كامله تقريبا عنده شي 6 شهور بحال هكا. المهم ما حسباش بالضبط شحال كانت عنده. وني بعد ما رجعنا الدري دوز غير شي حاجه بدات يخرج فيه الحبوب. وهذاك الحبوب اش نقول لكم، ماشي تينوضلو في الجسم ديالو كامل. مره تينوضلو من رجليه من تحت، مره تيطلع له للفوق. اما كرشو ظهرو يديه وعنقو ما تينوضش فيهم الحبوب. وتما كنت مازال انا ما دخلت له الاكل، حيت كان اللي قال لي يديك يكون من الاكل، يعني دخلت له شي نوع من الخضر ولا الفواكه هو اللي دار له الحبوب. انا يلا يعني ولدي انا تنعطيه الماكله متعطله، لان ما حتى ندير لهم الصبه ما تيبغوش يدوزوها، تيبقاو غير يرجعوها. ما تنعطيهمش انا الاكل بزاف، سيرو تقريبا هذا الصغير حتى 3 اشهر، لان ما كانش يبغي ليا الماكله. كنت مره نعطيه مره لا. المهم انا ما كنتش شاكه بلي هذيك الحساسيه اللي فيه ماشي د الماكله، شي حاجه اخرى. واني ما عرفتهاش. دابا حتى الطبيب ما عرفهاش. دابا طبيب تيشك غير في الماكله. قطعي له الحليب، لانني كنت تنعطيه البزوله وتنعطيه الحليب ديال الطاس. قطعته له، رجعت له ديال الباكيه، ما بغاش لي ديال الباكيه. قال لي داك تعطيه البيض، قلت له تنعطيه مره حبس له البيض. قال لي حتى الحوت، قلت له الحوت قليل تنعطيه له حتى هو راه ما تيبغيش ليا يعني الاكل. قال لي عاود يعطيه غير شويه الفواكه. مهم بقيت بحال هكاك، عانيت معاه بزاف. واني هو كثر لان فيما تيحك هذاك الحوت يسلو بالدم. واني قال لي الطبيب كانت الحساسيه يعني ديال الماكله غادي ينوضلو حتى في كرشو وفي ظهره، ويقدر يعني ينوضلو حتى في وجهه، يعني عيبان في الجسم ديالو كامل. يعني ما ينوضش له غير في النص ديال الجسم ديالو، تينوضلو غير في رجليه، في سيقانو، في خاضو، يعني غير من تحت تبقى تنقل له غير تماكين. مره تيكبر، مره رقيق، مره احمر، شويه ولا له بالقيح. وهو يعني تياكلو تيبقى يحكو وتنشوف يعني الدم بحال هكاك. يعني ديما خصني ما نخليش يعري الحموم باش ما يحك، واخا بلبسه السروال تيبقى يحك. المهم بقيت بحال هكاك، تيخرج له الدواء، تنبدل الطبيب. درجه اضطر حتى يعطيه الدواء يبقى يشربو. من تيشرب الدواء ما تيبقى فيه حتى شي حاجه. كي تيقطعو تيقول لي ما عرفتش يعني نخرج له كريم، يعني تندهن له الكريم بحال اللي ما دهنتش له. يعني ما بقى تيعطيه شي حاجه يشربها عاد بقى تتحيد منه الحبوب. يعني كي تنحبس له السيرو تيرجع له الحبوب. صافي ما عرفناش مناش.
قال لي شوفي حيت تبعت له الطريطمون الحصه، يعني المره الاولى الثانيه الثالثه، قال لي غادي ترجعيه مره اخرى غادي ندير له التحاليل. وانا يعني شكيت بلي غادي يدير له التحاليل لان شاف ما كايناش نتيجه، ما كايناش تحسن، يعني شحال قدو يبقى يشرب في السيرو والادويه يعني اللي تيدهن على الجسم ديالو ما تعطيش نتيجه، يعني كتيقطعها اون فوا تيرجع له الحبوب. وانت عارفه يعني الولد ما بقاش صحته كي كانت في الاول، ما بقاش يعني تيرتاح، تيضعف وما تيبغي ياكل لي حتى شي حاجه ولا ملهي غير مع هذاك الحبوب، يعني تياكلو بزاف. مهم قلت لكم راه مده 6 شهور وانا تنعاني مع هادشي كامل، دوزو عليا من جبتو تقريبا عنده 6 شهور، 6 شهور ديال المعاناه، يعني دابا راه عنده عام والزياده. صافي اخر مره قال لي ترجعي باش يدير التحاليل. صافي هضرت مع البنات في المجموعه قلت لهم يعني شنو واقع له، وقلت انا نتبع له الطبيب، نتبع له الدواء، يعني حتى نشوف ما نجيش ندير له اي حاجه هادشي متعلق بالجسم ديالو. والطبيب راه تيشك بلي ماشي في الاكل، غتكون شي حاجه اخرى. شي قال لي يكونوا النباتات، قال لك يمكن الجو، يعني ولفتيه الجو الهيد الغارب من جا الناظور يعني تبدل عليه الجو. ضوخوني من قالوا لي الجو كيف خصني نمشي نرجع ليه نسكن، راه ما يمكنش، يعني راه حتى ولدي ولدته بنفس الطريقه، يعني تنعيش هي هو هنا يعني عادي ما عمره وقع له بحال هكا. وحتى الطبيب قال لي واش هاد الحبوب فيكم، واش هو تيعاديكم؟ لا ما تيعاديناش وماشي حنا اللي عاديناه، يعني هو هكاك ولا فيه ما عرفناش مناش. هي هذيك ما بقيت تنحكي مع المجموعات وتيتزادوا العيالات والبنات في المجموعه، يعني كل وحده باش تفيدك. علاش قلت لكم راه هاد المجموعات تنستافدوا منه بزاف، من نصائح بتجارب وبادويه اللي تقدر تكون تبان لك الثمن ديالها بسيط يعني رخيصه والمفعول ديالها قوي عندها نتيجه. وهادشي انا تنامن به لي بالتجربه ديالي مع وجهي، راه كان وجهي ما نقدرش نشوف فيه في المرايه بالحبوب. المعاناه اللي دازت عليا مده طويله، يعني حتى من ولدت ولدي الثاني يعني كبرت ومازال فيا حب شباب، وكان الحب اللي تنوض ليا فيه القيح. وحتى انا عاوتاني سبقت على راسي حتى انني قطعت ياسي من الطبيب لان ما كاينش نتيجه، ولقيت نتيجه يعني بيدي. يعني كنت نجرب ما تنحبش وما تنقولش عييت لان الوجه هو كل شيء. ومع ولدي يعني قلت غنبقى نشوف معاه حتى يحن الله ضروري غتكون شي نتيجه. صافي دخلت واحد الاخت قالت لي سنه باش غادي ننصحك، والله حتى بقيتي فيا وبقى فيها الولد اكثر مني. قالت لي حاسه بالقلب الام وحاسه بالمعاناه. المهم 3 الاخوات، كاين اللي قال لي ديري له الماء ديال البحر لانه مالح، وتجارب يعني اللي جربوه عطاهم فعاليه في ولادهم. وكاين اللي قال لي ديري واحد العشبه نسيت لي على سميتها حيت ما نقدرش نديرها له. المهم قلت حتى نشوف مع الطبيب لان كنت غنمشي نديه يدير التحاليل. جات واحد الاخت قالت لي نقول لك واحد البومادات قبط لك كي سميت الله، فعلا لقيت عليها نتيجه الحمد لله. وما اضطريتش يعني باش ندير لولدي التحاليل لان هذه 2 سيمانات وانا متبعاها له وبغيت نبارطاجيها معكم. وكما قلت لكم الثمن ديالها رخيص والمفعول ديالها كتير بزاف. هي هذه البنات، انا نقلب لكم الكاميرا. البنات هي هذه البوماده اللي قلت لكم واعره، قد ما شكرتها ما غاديش نوفي بحقها لانها هناتني. عرفتي غير بنزيل الهبيط للطبيب تشري وتولي تعاودي الادويه اللي كان تيشرب، يعني حتى شي حاجه ما عطاتو نتيجه كي هاد البوماده. نتمنى تبان لكم مزيان. مهم صوروها اللي عندها شي معاناه مع الابن ديالها ولا مع اي واحد في العائله، تقولها له، بارطاجي الفيديو باش ان شاء الله اي ام تتعاني تهنى وكاع ما اضطر يعني دير لولدها التحاليل، لان ولينا نلاحظوا يعني بزاف الولاد عندهم حساسيه. انا غنقول لكم الحساسيه ديال ولدي ديالهاش. الزرابي، هو عنده حساسيه من الزرابي وما عرفت حتى مؤخرا، لان انا ما جبتو كان تيحبوا ليا
وكنت نلبسو يعني واحد الصلوبيط كان تيتغطى كرشو ظهرو وتبقى غير نص الجسد ديالو هو اللي عريان، كانوا فخادو رجليه تيبقاو عريان، وكان تيبقى يحبو على ديك الزربيه. وهذيك الزربيه كنتمنى رجعت خليتها مفرشه وغير شمشتها يعني كاع ما صبنتها، وما عرفتش يعني كيفاش حتى يعني دارت له بحال هكاك. المهم كنت عارفه يوقع له هادشي كامل يعني ما نخليش يبقى يحبوا عليها. كتجمعت الصالون وخليتها يعني تبقى يحبوا عليها حيت جبتو تيحبوا، وهي السبب. راه كما قلت لكم رجليه راه كانوا الدمايات، تخيلوا حبوب رجليه كلهم رجعوا لاطراس، الحبوب كان تيمشي ويولي يرجع له غير على سيمانه كي تيحبس الدواء تيرجع له الحبوب. والحمد لله نبغي نشكر بزاف لهاد الاخت من هاد المنبر، نبغي نشكر البنات كاملين اللي تنفعوني بجميع النصائح، شكرا لانهم دائما تيكونوا في الخدمه. انا نبغي نشكرهم بزاف مع جميع الاخوات بالمساعده ديالهم، بالادويه اللي تيصوروها تيحطوها يبارطاجوها معنا. هذه راه كما قلت لكم كاينه في الفرماسيان، الثمن ديالها 16 درهم يعني راه ما غالياش وما تضوش يعني في الشريان ديالها. انا من قالها لي قلت بلي الثمن ديالها رخيص، قلت زعما هذه تقديلو، وانا شاريه له ادويه اللي هي غاليه. هذه مضاد للحكه لان ولدي كان تيحك رجليه كما قلت لكم، في اي بلاصه خرج له الحبوب كان تيحكو تيسيلو بالدم، يساعد علاج الحروق. هذه تتساعد كذلك حتى في حروق الشمس، يعني الناس اللي تتحرقوا بسبب الشمس في الصيف يعني يديروها بالليل، راها زوينه بزاف تتساعد. كتبوا غير الاسم ديالها غيقول لكم الفوائد وشارحينها بزاف، وراه غادي نشرحوها لكم حتى يعني مع تمشيو للصيدليه يعني راه يقول لك الفوائد ديالها وطريقه الاستعمال. انا تنستعملها له 2 وقات، تنستعملها له راه باينه يعني من غيقول لك تستعمل 2 وقات يعني بالليل وفي الصباح. كل ما كثرتيها كل ما يعني يكون العلاج يعني دغيا. واضطريت دابا نبقى نديرها له غير بالليل لان ما بقات فيه حتى شي حاجه. كما قلت لكم راه 2 سيمانات، السيمانه الاولى يعني صافي ما حبس الحبوب ما بقاش تيطلع له من الجسم، وكذلك تتصلح حتى لغدات الحشرات يعني بحال هكا اللي عندهم شنيوله. حيت هنا كانت لما داواتش هاد البلاصه اللي دايره بينا بعض المرات تدخل شنيوله للدار، ولدي كله دايما ولادي بجوج دايما يعني تبان فيهم القرص ديال الشنيوله بالليل. راها زوينه بزاف تتعالج حتى الناس يعني اللي تيكون عندهم بحال هاد الحشرات في الدار، يعني راه دقه بطله كما تنسميو. المهم الشيء اللي كاين غادي نخلي لكم واحد الصوره كي كان ولدي يعني من قبل، حيت كان الطبيب تيقول لي خليلو تصاور نشوف يعني كيف كان وكيف ولا، يعني راه مازال لي غنحطهم لكم في الفيديو وغنوريكم دابا حتى رجليه كيفاش رجعات. يعني من بعد ما استعملت له هاد البوماده 2 سيمانات راها زوينه تتصفي حتى الجلد يعني تتصفي حتى البشره، لان ما بقاش فيه لاطراس. كما قلت لكم هذاك الحبوب راه كان تيخلي فيه لاطراس، دابا ما بقاش الحبوب تيحيد. ومن رجعت نديرها له في السيمانه الثانيه بقى تيغبالو لاطراس، كان فيه لاطراس باين لان الحبوب كان تيحكو تيبقى يسلو بالدم تيرجع له بلاطراس، تيخلي له رجلو تيبان فيها لاطراس. المهم هذا ما كان. نتمنى نكون عند حسن الظن ونكون تنفيدكم بالنصائح بادويه مجربه. مازال الجديد ان شاء الله. ما تنسوش بالبارطاج وبالاشتراك في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. ما تنسونيش بالتعليق ديالكم. السلام عليكم ان شاء الله، في الغدا ونتلاقاو دائما. غنبقى نحط لكم يوميا الجديد.